خرج الشعب اليمني اليوم ليبعث رسالة متكاملة للجيش الأمريكي، لترامب، للغطرسة الأمريكية والإسرائيلية أن الشعب اليمني صامد، أن الضربات الأمريكية لن تؤثر فيه، أننا ندعم كل الخطوات التصعيدية التي يمكن أن يتخذها السيد القائد عبد الملك بدر الدين الحوثي، أن انتصار لليمن، الجيش اليمني يقوم بواجبه وكذلك الشعب اليمني. هذا الشعب اليمني الذي يواجه أمريكا في هذه الساحات لا يمكنها أن تهزمه، وأن النصر سيكون حليفا. يا سيدي الشر إشارة يا سيدي. مهما وصلنا من أي قوة، مهما وصلنا ونواجه الحصار على غزة بالحصار على الكيان الصهيوني. لن يثنينا ضربات أمريكا ولا تهديدات ترامب، لن يثنينا قنابلهم ولا صواريخهم، لن تثنينا مجازرهم، لن تثنينا أي شيء على الإطلاق. وقد جربونا خلال 10 أعوام من العدوان على اليمن، ونحن على مشارف نهاية العام العاشر من العدوان والحصار على اليمن، جاءت متزامنة مع ذكرى غزوة بدر، ومتزامنة مع العدوان الأمريكي على اليمن، ومتزامنة مع حصار اليمن للعدو الإسرائيلي في البحار. وهذه هي من أهم الرسائل التي خرجنا بها اليوم إن شاء الله.